حبيباتي السلام عليكم. معكم بثينة في فيديو جديد ووصفة جديدة اللي تنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. الوصفة ديال اليوم اللي غادي نشارك معكم هو كيك البوبل او كيك الكويرات. المقادير اللي غادي نحتاجو باش غادي نصاوبوا الكيك ديالنا: عندي هنا ما مقدار 3 ديال الكيسان مقدار كأس عنبة دقيق تقريبا 300 غرام. عندي 3 ديال البيضات بحرارة المطبخ. عندي هنايا 9 المعالق كبار ديال الحليب مجفف ما مقدار 70 غرام. 9 المعالق كبار ديال السكر خشن سنيده ما مقدار 125 غرام. عندي هنا 6 المعالق كبار ديال بودرة الكاكاو تقريبا ما مقدار 30 غرام. عندي هنا 9 المعالق كبار ديال الزيت. كيس خميرة الحلوى، كيس فانيلا وقبصة ملح. هذا بخصوص العجين. بخصوص الصلصة اللي غادي نسقيو بها الكيك ديالنا، عندي هنا ما مقدار 3 ديال المعالق كبار ديال الحليب المجفف، 3 ديال المعالق كبار ديال بودرة الكاكاو، كأس سكر خشن سنيده بالعبار ديال كاس العنبه ما مقدار 150 غرام. عندي هنايا ما مقدار كأس عنبه زيت نباتيه ما مقدار 150 مليلتر، وما مقدار كأس عنبه ماء، ومن الأحسن يكون ماء ساخن. على بركة الله ندوزو لتهيئ الوصفة ديالنا. في الاناء اللي غادي نهيئو فيه الوصفه ديالنا غادي نوضعو البيض كما قلت هنا 3 البيضات بحراره المطبخ، قبصه ملح، وغادي نخلط البيض ديالي. غادي نضيف عليه سكر خشن سنيده، نضيف الزيت كما قلت هنايا العبارات كاملين تقريبا بالمعلقه كبيره 9 ديال المعالق. غادي نخلط البيض مزيان تنشوف اللون ديالو تبدل تقريبا. غنضيف سكر الفاني. دابا غادي نبدا نضيف في الحليب المجفف كيف ما قلت 3 ديال المعالق حليب مجفف و6 ديال المعالق ديال بودرة الكاكاو. نخلط هكا باش ما يترش عليا الخليط، عاد نحرك هذيك الساعه الباطور كيف ما تلاحظوا. نضيف الكيس ديال خميرة الحلوى، المهم الخليط في النهايه خصو يكون خليط متماسك ماشي جاري كيف ما معتادين في الكيك اللي تنصاوبو. نخلط هاد العناصر بدايه مزيان. خواص مني خلطت العناصر كاملين، ها هو الخليط اللي حصلت عليه. دابا غادي نبدا نضيف الدقيق بشويه بشويه. المهم هنا الدقيق راني غربلته مسبقا. كما قلت خصنا نحصلوا على خليط تقريبا بحال ديال الغريبه، يعني ماشي خليط اللي غادي يكون سائل، بالعكس خليط اللي غيكون جد متماسك باش في النهايه غادي نصاوبوا منه كويرات. الو خصو يجينا العجين بحال ديال الغريبه تقريبا. بقى نزيد الدقيق بشويه بشويه وانا تنخلط كيف ما تلاحظوا بهذا الشكل بحال هكا. المهم الدقيق تقدر هذه الكميه ماشي كامله غادي ندخلها، يعني 3 ديال الكيسان
يقدروا ما يجيوش كاملين، يعني اون فوا نحس بالعجينه تماسكات ليا راني غادي نحبس من الزياده ديال الدقيق كيف ما تلاحظوا. الاخوات ها هو العجين اللي حصلنا عليه في النهايه. كيف ما قلت عجين اللي شاد في راسو، يعني تقريبا بحال العجين ديال الغريبه. ودابا خديت المول اللي غادي نحط فيه الكويرات، مول اللي القطر ديالو ما يكونش كبير بزاف، دهنته بالزبده ورشيت فيه شويه ديال الدقيق. وغادي ناخذ قبالتي شويه ديال الزيت اللي غادي نبقى ندير فيه يديا باش نهز الكويرات باش ما يلصقش ليا العجين في يديا. بسم الله. كيف ما تلاحظوا غادي ناخذ كويرات بهذا الحجم بحال هكا ونبدا نحط في المول. المهم العبار نحاولوا نديروا الكويرات تقريبا في نفس العبار كيف ما تلاحظوا، بهذا الشكل بحال هكا عفوا، حتى تنشكلوا كويرات على الدوره ديال المول ديالنا. صراحه كيك في المنظر ديالو تيجي مغاير، لا من حيث الشكل ولا من حيث المذاق. الاخوات هذا هو الشكل ديال الكويرات ملي وضعناهم في المول. انا في هذه الاثناء راني دايره الفران تيسخن على درجه حراره 170 درجه. غادي ندخل الاناء ديال الكيك ديالنا لمده ديال 30 دقيقه. طبعا كيف العاده غنشعل عليه من التحت حتى ينضج، و5 دقائق الاخرى عاد نشعل عليه من الفوق. من مورا فاش غادي نحط الكيك في الفران غادي نرجع معكم باش نصاوبوا الصلصه اللي غادي نسقيو بها الكيك ديالنا. الاخوات بالنسبه للصلصه ديال الشوكولا غادي ناخذوا كاسرونه كما قلنا، غنديروا كاس ديال الماء اللي من الاحسن يكون سخون، غادي نضيفوا عليه كاس ديال السكر بما مقدار كاس عنبه كيف ما تلاحظوا. غادي نزيد هنا 3 المعالق كبار ديال الحليب المجفف. المهم في الصلصه ديال الشوكولا 3 ديال المعالق كبار، وفي العجين ديال الكيك 9 المعالق كبار. نخلطوا هذا الشيء مزيان ونضيف بودره الكاكاو حتى هي 3 ديال المعالق كبار ونخلطوا بالخلاط اليدوي. ونضيف الزيت شويه بشويه، وهذا الخليط هذا كامل غادي نردو فوق البوطه حتى يوصل لدرجه الغليان، عاد نحيدو. الاخوات الكاسرونه حطيتها فوق العافيه، غادي نحرك هذاك الخليط حتى يتجانس، ما يبقاش يبان لينا هذاك الكويرات ديال الزيت يبقاو يبانوا لينا في السطح ديال الخليط. يعني العناصر كامله خصها تجانس، وهو فوق العافيه غادي نحسوا به بدا تيختار شويه. هنا الاخوات عندكم الاختيار، اللي بغى يزيد مازال طريفات ديال الشوكولات يذوبوا في الخليط، يعني حتى هي مزيان وغير هكا. وصراحه يعني كفايه تيجي خليط مزيان نسقيو به الكيك ديالنا، تيعطي لذه وتيعطي واحد اللماعه للكيك ديالنا من الفوق. تنبقاو نحركوا الخليط ديالنا حتى تطلع فيه الغليه بحال هكا كيف ما تلاحظوا، ونعاودوا نرجعوه عاوتاني يطلع فيه الغليه وحنا تنحركوا. من بعد غادي نحطوه على جنب حتى يبرد شويه، وكيف ما نخرجوا المول ديال الكيك ديالنا من الفران هذيك الساعه غادي نسقيوها بهاد الصوص هذه ديال الشوكولا.
الاخوات، ها هو المول ديال الكيك ملي خرجته من الفران. دابا غادي نحاول هاد الجوانب ديال الكرات نشقهم مازال بشويه بالموس، باش فاش نخوي الصلصه يدخل ليا الخليط في جميع الجوانب ديال الكيك. كيف ما تلاحظوا هانتوما، كيف ما تلاحظوا الكيك راه تيجي متماسك، يعني ما تيجيش هش كيف ما الكيك العادي، ولكن فاش تنسقيوه بالصلصه صراحه تيولي شكل ثاني. ان شاء الله الا جربتوها غادي تعجبكم. ها هي الصلصه اللي وجدنا، كنت خليتها على جنب تتبرد قبل ما نبدا نخويها على الخليط. قبل ما نبدا نخويها على الكيك نحاول نحركها شويه، عاد نبدا نسقي بها لي بول. بسم الله. كيف ما تلاحظوا نحاولوا نديروا الخليط على سطح، جميع سطح الكيك ديالنا كيف ما تلاحظوا. وطبعا غادي نخليو الكيك ديالنا تيشرب لينا مزيان هاد الصلصه، ومن بعد صراحه راه تيولي هش. غادي نخوي خويت الكميه طبعا اللي غادي يشربها ليا الكيك. غادي نخلي واحد المده ديال 3 ديال السوايع تقريبا، الوقت اللي غادي يشرب الكيك الصلصه كامله. هذيك الساعه غادي نقدموها بالصحه والراحه. حبيباتي، ها هي الكيك ديالنا بالكويرات. مني شربات لاصوص ديال الشوكولا خليتها واحد المده ديال 3 ديال السوايع، زينتها بشويه ديال اللوز مهرمش. دابا نقطعها باش نوريكم بانها تجي هشيشه، واخا العجين تيكون شاد فراسو ولكن الصراحه تجي هشيشه. اخوات، كيما تتشاهدوا ها الكاطو ديالنا كيفاش تيجي. نتمنى حبيباتي الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتشاركوها، حيت سهله وبسيطه وتستاهل صراحه التجربه. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتلايكيوه وتشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. شكرا والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.